السلام عليكم. اولا اذا نمروا الجزء الثالث من الدوال الاصليه اللي غادي نوظفوا فيه، غالبا غنوظفوا فيه العلاقات اللي بالالين بصفه عامه، ولا العلاقه اللي فيها اف بريم على اف. الداله الاصليه هنا هي الين اف زائد كونستانت، هذه اللي نركزوا عليها في الامثله. اذا لاحظوا معايا بالنسبه للمثال 8 عندي اف دو اكس هي 1 على اكس زائد جوج. متفقين؟ اذا بون المجال الاي مثلا هو الار ما عدا جوج، اذا بحال موال لانفيني الى اخره، موال لانفيني ناقص جوج اتحاد ناقص جوج بليس لانفيني. اذا بون هنا كلهم معرفين على واحد المجال اي اللي هو دائف. متفقين؟ اذا لاحظوا معايا هنا نقدروا نكتبوا اف دو اكس بحال لاحظنا عندنا بحال عندنا هنا مكتوبه بحال مكتوبه اف، واش خاصه الا كانت هنا اف خاصها اف بريم. متفقين؟ باش تولي اف بريم على اف هي اللي عندنا تعطينا الحق باننا نكتبوا الداله الاصليه ديالها هي الين ديال القيمه المطلقه ديال اف زائد كونستون، لاننا نورمالمون فاش كنا كنشتقوا الين اف اش كانت كتعطيني على حسب المجال هنا كذلك. اذا فاش كنا كنشتقوا كانت كتعطيك اف بريم على اف. دابا العكس، اذا الاف بريم على اف هي داله اصليه ديال الين اف. متفقين؟ وبالتالي هنا غنحتاجوا الاشتقاق ديال فقط ديال المقام. اذا هنا ولات فعلا لا فورم ديالها ولا مكتوب على شكل اف بريم على اف اللي هي كتعطيك القيمه مطلقه. من بعد غنتحدثوا على كيفاش كنيفيتيو القيمه المطلقه على حساب المجموع اللي على حساب مجموعه التعريف اللي معطياني ولا المجال اللي معرف عليه الداله. اذا اف دو اكس هنا عندي الحق باش نكتب ان الداله الاصليه هي الان ديال اكس زائد جوج زائد كونستانت. متفقين؟ اذا زائد سي ولا زائد ك. اذا نمروا المثال الثاني. المثال الثاني هو اف دو اكس. اذا المثال رقم 9، اذا اف دو اكس كتساوي 3 على اكس ناقص 1. متفقين؟ اذا نفس الطريقه غتولي اف دو اكس اش غتولي عندي هنا، تولي عفوا 1 ناقص اكس، هنا 1 ناقص، اذا غتولي هنا 1 ناقص اكس. هنا غنديروا الاشتقاق. متفقين؟ ولكن فاش غادي نشتق 1 ناقص اكس غتعطيني ناقص 1. اذا فاش خاصني نضرب هنا بحال كاينه الناقص. متفقين؟ لان الاشتقاق ديال 1 ناقص اكس بريم كيولي هو ناقص 1. متفقين؟ وانا اصلا كان عندي بحال 1، اذا غنضرب واحد الناقص باش يبقى عندي 1. اذا الداله الاصليه هنا اف دو اكس هي ناقص 3 الين ديال 1 ناقص اكس زائد كونستانت. متفقين؟ اذا نمروا كذلك المثال، نمروا كذلك 10. اذا اللي خاص التلميذ يبقى مذكر معنا بان الاف بريم على اف الداله الاصليه ديال اف بريم على اف هي الان ديال القيمه المطلقه ديال اف زائد كونستانت. متفقين؟ اذا دائما اف بريم على اف هي الان ديال القيمه المطلقه ديال اف زائد كونستانت. متفقين؟ اذا لا بغينا مثلا المثال رقم 10 نديرو نفس الطريقه. اذا اف دو اكس كتساوي ليا، اذا اف دو اكس كتساوي ليا 3 اكس او كاري، اذا ناقص العدد 4 على اكس اس 3 ناقص 4 اكس زائد 1. دونك بون كي تقدر تسول تقول علاش بالضبط كنطبقوا هذه القاعده، لان كنلاحظ اولا عندي واحد الاف بريم هنا وعندي اف هنا مكتوباش مثلا على شكل اف بريم على الاف او كاري، نقدر نكتبها هي ناقص 1 على اف زائد سي، ولا اف بريم على جذر اف نقدر نكتبها هي جوج جذر اف. ما كاينش جذر، ما كاينش اس 2، ما كاينش الاكسبونسيال مثلا، ما كاينش اف بريم في الاف اس ان، يعني الان هنا كتساوي 1. متفقين؟ اذا لاحظوا معايا، اذا هنا نفس الطريقه غادي نمشي نشتق المقام اكس اس 3 ناقص 4 اكس زائد 1 على اكس اس 3 ناقص 4 اكس زائد 1. وبالتالي هنا فاش غادي نشتق غادي فعلا غتعطيني الاشتقاق ديال اكس اس 3 غيعطيني 3 اكس او كار، والاشتقاق ديال ناقص 4 اكس غيعطيني ناقص 4، وبالتالي غتولي الان
ديال إكس أس 3 ناقص 4 إكس زائد 1 زائد كونستانت. مفهوم هاد القضية؟ إذا نمرو كذلك مثال 11. إذا هنا الأمثلة 11 و 12 و 13 كيطيحوا في الامتحان الوطني، وبالتالي ننتبه لهم مزيان. إذا المثال 11، إذا اف دو إكس كتساوي ليا 1 على إكس لن إكس. اش نقدروا نكتبوا هادي؟ إذا بطبيعة الحال دي هي د. إذا نقدروا نكتبوا هاد اف دو إكس، نقدروا نكتبوها هي 1 على إكس فاش مضروبة في 1 على لن إكس. عندي الحق، لأن إذا كان عندي 1 على أ في بي، يعني والأ ديفيرون زيرو و بي ديفيرون زيرو، عندي الحق أنني نكتبها هي 1 على أ فاش مضروبة في 1 على بي. مفهوم القضية؟ 1 على إكس هي المشتقة ديال من؟ ديال الآلان، هي آلان إكس فاش مضروبة كذلك في 1 على آلان إكس. متفقين؟ كذلك ولات عندي بحال أ مضروبة في 1 على بي. إذا اش غتولي عندي؟ هي أ على بي. إذا غتولي عندي هي آلان إكس بريم على آلان إكس. شنو لا فورم اللي مكتوبة عليه هنا؟ مكتوبة على شكل اف بريم على اف اللي كتعطيني آلان ديال القيمة المطلقة ديال اف زائد كونستانت. إذا الدالة الأصلية هنا غتولي عندي هي آلان. إذا اف دو إكس غتولي عندي هي آلان ديال آلان إكس زائد كونستانت. إذا هذه عفاكم ركزوا عليها مزيان أنها كتكون في الوطني، لأنك أصلا خدام على دالة فيها إما آلان إما ليكسبونسير، بالتالي الدالة الأصلية غطيح لك في الآلان مثلا. إذا نمروا الدالة رقم 12 اللي هي اف دو إكس كتساوي لي آلان إكس على إكس. شنو نقدر نكتب هاد الاف دو إكس هي آلان إكس على إكس؟ نقدر نكتبها هي اف دو إكس، نقدر نكتبها هي 1 على إكس فاش مضروبة في الآلان إكس. وهاد 1 على إكس هي اشتقاق ديال من؟ ديال الآلان في الآلان إكس. ولكن هنا ما كنلاحظش بأنها مكتوبة على شكل مثلا اف بريم على اف باش تعطيني آلان. متفقين؟ وبالتالي مكتوبة على شكل اف بريم في الاف أس ان، كأن هاد العدد أس 1. شنو هي الدالة الأصلية ديال اف بريم في الاف أس ان؟ شنو هي الدالة الأصلية ديال اف بريم في الاف أس ان؟ كتعطيني هي 1 على ان زائد 1 في الاف ان زائد 1 زائد كونستانت. متفقين؟ إذا الدالة الأصلية هنا تولي عندي 1 على 1 زائد 1 هي 1 على 2 في الآلان إكس الكل أس 1 زائد 1 هي 2 زائد كونستانت. متفقين؟ الدالة رقم إذا الدالة الأصلية الأخيرة اللي هي الاف دو إكس كتساوي لي آلان إكس أو كاري آلان إكس أو كاري على إكس. متفقين؟ إذا نقدروا نكتبوها، كتلاحظوا بأنها كتكتب بنفس الطريقة اللي هي 1 على إكس في آلان إكس الكل أس 2. متفقين؟ وهاد 1 على إكس هي المشتقة ديال الآلان ديال إكس. نفس الفكرة هنا عاودنا باش تفهموها أكثر. إذا كتلاحظوا بأن لا فورم اللي هي اف بريم في الاف أس ان، والدالة الأصلية ديال اف بريم في الاف أس ان مباشرة كتولي هي 1 على ان زائد 1 في الاف ان زائد 1 زائد سي. وبالتالي الدالة الأصلية هي غتولي عندي هي 1 2 زائد 1 اللي هي 3، وهنا غتولي آلان ديال إكس كذلك ان هي 2 زائد 1 هي 3. متفقين؟ إذا نكتفي بهذا القدر، نمر إلى جزء رابع.